عطرنا اليوم عطر باريس من شانيل، عطر نسائي فخم ريحته زهرية وخشبية، تبدأ بنفحات منعشة من البرغموت والليمون والجريب فروت، بعدها تحسين بريحة ورد دمشقي وياسمين وزهر برتقال ناعم وأنثوي، وتثبت على ريحة دافية من خشب الصندل والمسك والباتشولي، يناسب المرأة العصرية للاستخدام اليومي أو للمناسبة، متوفر تقسيمات بأحجام مختلفة. هذا العطر بيكون خيارك المثالي.